السلام عليكم عشاق ساعة الابل. اليوم جبت لكم واحد الساعة copie 100% على الساعة ديال الابل اللي هي ال HK 9 Pro Max. المميزات اللي فيها les applications، فيها AI watch face، فيها ال playback recording، الشاشة AMOLED، ال résolution اللي فيها 485 على 520، فيها ال OpenAI new ChatGPT يعني الذكاء الاصطناعي. بالنسبة للابعاد ديالها هي ال frame ديالها من التيتانيوم وفيها 45 ملم. ودابا جات ساعة الحقيقة. اوبا، stickers HK 9 Pro Max، هذا الكتاب ديالها. ايوا هذه الفتاة الجميلة، ها هي HK 9 Pro Max. سلام. شاشة AMOLED، résolution ناضي، فيها الذكاء الاصطناعي، copie على ديال الابل. حتى ال frame اللي فيها كما كتشوفوا مصنوع من التيتانيوم، والثمن 270 درهم فقط. هذه حنا كنجيبوها ممكن نبيعوها ب 500 درهم، ممكن نبيعوها ب 600 درهم البياسه، لانها بياسه كما نقولوا haut de gamme. هذا ceinture ديالها، السمطه ديالها من السيليكون، ال chargeur ديالها اللي تا هو هندا، هذا هو ال chargeur ديالها، يعني غير كتحطو صافي نلصقوا لها السمطه ديالها. نشعلوها، English، هادو هما les options اللي فيها. شوفوا الفوق شنو فيها هنا. كلشي فيها. setting. المهم هذه مكانه مزيانه في المستوى، ممكن تبيعها وتعاود فيها البيع او تلبسها الا بغيتي تلبسها. انا غادي نخلي لكم ال lien ديالها في ال groupe اللي بغى ياخذها، وغندير لكم حتى طريقه الشراء لانها لابد تاخذ معها واحد دولار ديال DDP. المهم طريقه الشراء ان شاء الله غادي تكون فيديو. بالتوفيق للجميع باذن الله. ودابا غادي ندوزو لطريقه شراء الساعة الذكية HK 9 Pro Max اللي هي copie على ساعة الابل. اول شيء كتمشي للرابط، رابط شراء الساعة اللي هو هذا، تكليكي عليه. من بعد غدير اضيف الى السلة، بعدها غتختار شحال من بياسه بغيتي، واش بياسه وحده ولا جوج بياسات ولا ثلاثة ولا اربعة ولا خمسة. الثمن ديالها 267، وانا بكل شفافية كنبيعها ب 500 درهم حتى 600، لانها ساعة تستحق الثمن ديالها، يعني القيمة مقابل السعر. كتختار عدد الساعات اللي بغيتي، ممكن تاخذ غير وحده، وكتكليكي على مواصلة. من بعد ما ضفنا الساعة للسله غادي نمشيو نجيبو DDP ديال تجاوز الديوانه اللي هو هذا اللي غنلقاو تا هو في المنشور ديالنا. غتكليكي على هذا الرابط هذا اللي هو ديال DDP، غتضيفو تا هو في السلة، هو هذا الثمن ديالو 1 دولار، Morocco DDP shipping link. ضيفو للسله. من بعد ما ضفنا للسله غادي نمشيو للسله ديالنا اللي هي هذه، غادي نلقاو العربة ديال التسوق فيها DDP shipping اللي هو هذا باش غنتفاداو الديوانه، وفيه الساعة ديالنا. ملاحظة، هاد المسالة اللي درنا دابا ديال DDP shipping، هاد ديال 1 دولار، كنستخدموها غير في بعض المتاجر اللي كتبيع الجملة وكتكون هي كتتيح هاد الخاصية. اما الشراء من choice عادي ما كتضيف عليه والو. من بعد كنمشيو للدفع اللي هي هذه المجموعة هو 27 دولار، كنمشيو للدفع. من بعد كنمشيو سيدي اكمال الطلب. انا عندي بزاف ديال البطاقات البنكية، غنختار وحده. نتوما الا كانت عندكم وحده طلع لكم هي وحده. تاكيد. دابا دفع الان. حتى لهنا كملات العملية. دابا غيوصلنا كود من ال CH ديال ال confirmation، غادي ندخلوه، غتم عملية الشراء، وبالتوفيق للجميع باذن الله. وحتى انت الا بغيتي يوصلوك منتجات بلا ديوانه، ما عليك الا تدخل لل groupe تيليجرام اللي غتلقاه في الوصف.